هسه دريت بيك خاضع، ودريت بيك خايس، ودريت بيك حظك سقط، ودريت بيك قواد حسوني. بس ابن القحبة تحضرني ليش؟ ليش يعني؟ ما تحب واحد يهينك؟ هاي ممكن شدري باع وياي نجيك حابك في الاول. ابن القحبة انت قضيت عمرك مضغوط مني ومن شو اسمه شلون يا جديخ؟ ليش تحضرني؟ ليش حسوني ليش؟ حبيبي ايش تحضرني؟ يلا هسه هذا فيديو الحظر مالتك، واكو محادثة مال فايبر والمكالمة من اتصلت عليك وجيتك وما طلعت لي. يا التثو يا ابن التثو، تفو عليك وعلى امك، تفو على عرضك يا سقط. والله غريش الناصرية وفروخ الناصرية والشطر وفروخها.